عمرك شفتي شي فيديو في chantier في اسيا كيفاش كيلصقوا جوج ديال les barres د الحديد في بعضياتهم غير بالشراره؟ هذه كتسمى soudure bout à bout ديال الحديد. كنجيبو جوج ديال les barres، كنلصقو طرف مع طرف، كنحطو بيناتهم هاد اللعيبة العامره بالغبار اللي كيبان بحال بودغ ديال البارود، وفي الحقيقة ماشي بارود ولكن مادة كتعاون على ال soudure باش الحديد يلصق مزيان. كتخرج واحد الشرارة شوية ديال الغليان وكتولي بحال اللي عندك barre وحده طويلة بلا تركاب. شكلا كلشي كيبان زوين، ولكن الموضوع ماشي لعبه، حيت في بزاف ديال المشاريع اللي تابعين les normes européennes ولا américaines هاد ال soudure ما مسموحش بها الا في حالات محددة بزاف. هادشي علاش كنفضلوا يا اما les manchons mécaniques واما ال recouvrement، حيت هاد الحلول اسهل في المراقبة وكتعرف بالضبط واش الخدمة دارت صحيحه ولا لا. واش عمركم في les chantiers ديالكم خدمتوا بهاد ال soudure؟